انا اعلمك يا مراضي، ارد اراويك شلون تضربيني الا كرهك بعيشتك. هاي شنو هاي؟ وينك مراضي؟ ها ايش رايد؟ هاي شنو الزبالة ذابتها بالباب؟ غير ذيك حاوية؟ يا معود مو انا ذابتها هنا. كان من الذابها جدي؟ ايش ما ادري يمكن راضي هنا ذابها. شنو وين رايح؟ مالك علاقة. روح بلا رده. اقول لك راضي شلون احنا نظل هيجي واحد صافن بوجه الثاني؟ شو تريدنا شو نسوي؟ احنا مو بقى عندنا 10 ملايين، خلينا نفتح به المشروع قبل لا ينصرفن ونظل. اي هم صدق، بس شنو المشروع اللي نفتحه؟ اكو هواي مشاريع، زين ما نفكر لك بمشروع بيه شغل؟ انا اكو مشروع ببالي بس خاف ما يعجبك. شنو اقول؟ يجوز يطلع خوش مشروع وبيه فلوس. نفتح محل مال بنشرشيه. اي ولك حلو، هاي صدق خوش شغله وحتى ما تكلف. زين انت تعرف شغل بنشرشي؟ لا ما اعرف. شا اذا ما تعرف شلون راح نشتغل؟ اي عادي، اذا اجى واحد عنده بنشر ويعرف يسويه خليه هو يسوي. زين والما يعرف؟ اي والما يعرف نطرده. بطلت حتى مشروع ما اسوي. ها ولك مهدي. هلا ابوي شلونك؟ ولك انت ليش مو خوش ادمي؟ ليش شو مسوي؟ ولك صار لك ايش قد ما تعرف تقول خلنا نمر بابوي. اي هم صدق، بس صارت اشغال وما فرغت حتى اجيك. اشغال يا ام حموض؟ افرغ منك ماكو. المهم كان ما دريت؟ لا ما دريت. شكو؟ كان غير عمك ابو فراوله اتخبال. ها صدق، بس يلا هم زين خلصنا منه. انشب ولك؟ اكو واحد هيك يحكي على عمه؟ وانت ايش عبالك خلصت منه؟ حاط مسدسه ويفتر يدور عليك يريد يقتلك. شلون يريد يقتلني؟ ليش؟ لان فراوله شربت سم وماتت من وراك، حتى انا راد يقتلني وبالقوة شردت. وهسه كملت السبحة، صاروا ثلاثة اللي يدورون على مهدي يريد يقتلوه. ودي الله هسه مشونا. شنو وين؟ العمك ابو فراوله خو ما نظل ساكتين عنه، خلينا ناخذه للدكتور نعالجه. بويا مو خاف نروح له ولانه مكتلنا. لا لا تخاف، قبل نشفتنا للبيت ثلاثتنا الرابطة وناخذه للدكتور. يلا بكيفك والله اللي يستر. ها بشر زين جاي يتعلم التايكوندو؟ اي شوية، بس انا يمكن راح ابطل. ليش؟ اليوم المدرب ضربني بوكس بعيني. يجوز ما يدري بيك. لا هو قام يصيح علي وانا قلت له لا تصيح لك وضربني. شلون اكو واحد هيك يسولف ويا المدرب مالته؟ مو ضوجني. شوف شوكه اصبر وتعلم وبعدين بطل، ترى هاي اخر فرصة لك وجاي يجون علي خطابه. يا.